حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم كتسائلوا علاش انا حاطه لكم هاد القلة. هاد القلة حنايا كنقولوا ليها الكجيره في مراكش، حنا كنقولوا ليها الكجيره والناس الاخرين كيقولوا ليها القلة. المهم غتسائلوا علاش حاطه لكم انا هاد القلة وهاد الغريريف اللي هذا ديال سيريلاك ديال الحليب تاع ال bébé وليت كنغطي به الغراف. ما علينا البنات. المهم حنايا ساكنين في اكادير، اكادير فيها الماء الله يسمح لينا خايب، ما زوينش، ما يدوزش ليك. الناس كيشريو الماء، كيتقهروا الناس باش يشريو الماء. اليوم جبت الناس اللي كيتقهروا مساكن، وخصوصا ان المعيشة دابا غلات والماء حتى هو يزيدوا الناس. على الاقل الا كان تيشري بيدو غير في النهار راه عرفتي شحال في الشهر. يعني عندك هاد الكزيره غتاخديها ب 260 البنات، كدير 260 الخال الله. شديتها انايا عمرت، انا جيت سكنت في اكادير ما عجبنيش الماء، كنت نشري الماء، تقهرنا بالماء بالشريان. وانا تجيب ليا ماما هاد الكزيره من مراكش، جابتها لي والله الا من مراكش 260 ريال، وكتباع هنايا البنات. ولكن جابت لي هادي من مراكش هي وهاد الغريريف. شنو كندير؟ كنعمرها وكنخليوها الكديره راه مزيانه. المهم يكون فيها القطران، الا بغيتو نتوما القطران، انا كيعجبني القطران كندير فيها القطران. مرة كنشري القطران كنديرو ليها في هاد البليصه، وكتعطي واحد المذاق اللي هو زوين ديال القطران والتراب. يعني الشرب في الماء تاع الطين راه احسن ماء وكصفي البنات. منين كنعمرها بالماء كتبقى كترش من هنايا، كيخرج دوك البقعات كيخرجوا، يعني كتصفي الماء. وهذا الشيء راه يعني هنايا من قديم الزمان الناس كانوا يديروا هاد الكله. ولكن بالنسبة للناس دابا خصوصا في اكادير اللي ما قادرينش مساكن يشريو الماء، استعملوها واعرة البنات. عرفتي هي اللي كنستعمل انا دابا، هي اللي وليت كنستعمل، كنعمرها وكنعمر الغراف وكنخليه حتى تتصفى، ولا نعمرها بالليل كنعمرها والصباح كنديرها. ومنين كيقرب يتقاد عليا الماء كنعمر عندي جوج غراف ديال التراب كنشربو، وكنعاود ثاني نعمرها ونخليها تتصفي، كتخرج داك الماء كتصفي، ها كترش بحال قلتو كترش هي، ها شتو ماشي مثقوبه ولا سميتو، لا غير نتوما خصكم تلقاو القلة اللي زوينة البنات. انا خديت القلة من هنايا من اكادير ولكن مهرسه، خديت الغراف مشقوق غير سايل، يعني ماشي بحال هادو اللي كيهرشوا. انا بالنسبة ليا هذه احسن فكرة انكم تقدروا انكم ديروها. ونشوفكم في فيديو جديد. والما كيحمق، عرفتي المذاق تاع القطران تعطيك ديك المذاق، والماء كيولي عندك طبيعي، ما باقيش تيبقى هذاك الماء. الا ما بغيتوش كاين اللي تيطيبوا، ما بغيتوش طيبوا ديروا ليه هذه الطريقة. نشوفكم فيديو جديد، تهلاو في راسكم والسلام عليكم.